الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيبي الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق وعلى آلك وصحبك يا نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم صلى الله على النبي الأمين صلى الله عليه وآله وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم صلى الله على النبي الأمين صلى الله عليه وسلم